جد باباك اصاحبي، كلشي كيتكلم على الجزائر اصاحبي، كلشي. نقولوا حنا المغاربة والتوانسه واخا شوية عندنا واحد القضية واحد الحساسية بيناتنا، فهمتي؟ يعني حنايا عندنا واحد نقطة كاينة تما تاريخية، كاينة بيناتنا حروبات بيناتنا، يعني واخا نتكلموا ما عندناش مشكل، هما يتكلموا حنا نتكلموا. ولكن يجيو صحابين الزيرو اصاحبي، شحال الزيرو. والامارات هذاك الكعبي الامارات داير برامج اذاعية تلفزيونيه، اي واحد سعودي، واحد يماني، واحد مصري عايش في المدلس ولا المدنس ولا شنو هذاك كيسمي، واحد سوري مطرود من بلاده بالشر الكيماوي، طردو بحال الشيطان المطرود من الجنه. وفي عوض يتكلموا على بلادهم والمشاكل ديال بلادهم، جايين يتكلموا على القضية شمال افريقيا. اش صاحبي، واش مالكم؟ واش ما كتفهموش شنو هادشي هذا؟ هادشي هذا زعما هادشي هذا دايز عادي، هادشي دايز السوشيال ميديا، كلشي كيتكلم على الجزائر، هادشي هذا دايز عادي، هادشي هذا ماشي عادي. هادشي هذا كاينه تما علامه، يعني بما ان الجزائر في اتجاه دول الشرق ماشي مع الغرب، يعني دائما ديك العلامة، ديك تسليط الضوء على نقطة الضعف. اي بلد فيه نقطة الضعف، اي بلد فيه نقطة الضعف، اي بلاد. ولكن كلشي كيتكلم على الجزائر، اينما ذهبت الجزائر تذهب البلبلة، كلشي وبلبل، كلشي يتكلم، كلشي. ما شاء الله، كم انت كبيرة يا الجزائر بوجود عمي تبون محبوب الجماهير. تحياتي.